الاثنين على الرويعي، تمام. فهنا بيبيعوا الحاجات اللي هي ورق الحائط والحاجات اللي هي بتاعت المطبخ، الحاجات دي كلها. وفي هنا هدوم، بس الهدوم اللي هنا جملة يعني بالديست، كل الهدوم اللي انت شايفاها دي بالديست مش بالواحدة. بس دي حاجات بتاعت ورق حائط. دي حاجات اوكر، ودي حاجات اللي بتتحط في السقف. بس هنا الهدوم دسة. بص المحل ده في حاجات ديكورات برضو في الشارع. تعالى يا وعد يا بنتي اصبري. بص هنا ده الرويعي، دي هدوم هنا دي ست. بص كده في حاجات ديكوريشن، في طبلهات حاجات حلوة. بص ده اللي هو بديل السيراميك اللي بيتلزق. بصوا عاملين تشكيلة جديدة اهي. بكم من ده المتر؟ دي الواحدة ب40؟ المحل ده هديكوا رقم تليفونه، اسمه احمد خلف، تمام. عنده هنا بديل السيراميك وعنده ورق حائط. هنشوف كمان عنده حاجات حلوة قوي، تمام. اهو هنشوف تشكيلة، عنده تشكيلة حلوة بصراحة، انا شايفاها حلوة. تعالوا كده نبص كده، وفي الوان. بصوا ده اهو، بصي بصي اللي عامل زي الحجر ده، ده برضه حلو قوي. وفي ده هنشوف الاسعار مع بعض. بس نشوف كده وده الابيض. بس كده اهو نشوف الاسعار. هجيب لكم الاول رقم التليفون، وبعد كده نشوف بقى مع بعض الاسعار، ونشوف ايه الجديد وايه الحاجات اللي نزلت جديده كمان. خلف الرواية العتبان. بصوا اهو المحل اسمه احمد خلف، 21 شارع العسيلي، خلف الرواعي العتبه. ارقام التليفونات اهي، يا ريت نصورها بقى كمان. تعالوا بقى نشوف التشكيله الجديده اللي جت، تمام. ده اول حاجه عايزين نعرفهم، ده ايه؟ ده بديل السيراميك صح كده. المجموعه بقى الجديده اللي جت اللي هي ايه بقى؟ ايه الجديد؟ كام في كام بقى الواحدة؟ في حاجة 70 في 70، في حاجة 70 في 77. 70 في 70 و70 في 77، بكام بقى الواحدة؟ عندي حاجة إن شاء الله بالنسبة للسادة، الألوان السادة ديت 55. الألوان السادة 55. دي اللي هو المشغول ده بإذن الله ب 60 جنيه. وده ب 60 جنيه. طب ومش هنعمل بقى تخفيضات عشان القناة؟ إن شاء الله بإذن الله اللي هيجي من طرف حضرتك برضه هنعمل له. طيب اللي هيجي يقول لك أنا جاي تبع جيجي، هتعمل له خصم قد ايه عشان يبقى عارف؟ احنا هنا بنطلعها جمله للمحلات، تمام. تمام، فباذن الله ديت ان شاء الله هيبقى ايه، هيبقى ان شاء الله ناخدها له 50 باذن الله، 55. وفي عندي حاجه ب 60 جنيه ممكن نشوفها برضه ان شاء الله. تعالوا نشوف كده. بصوا ده بيقول لك ده اللي هو ممكن، ده اللي متابعين جيجي يدولهم ب 60، تمام. ده كام في كام؟ كام في كام ده يا استاذ؟ استنى كام ده؟ دي 70 في 70. دي 70 في 70، تمام. دي تنفع خلفيه الشاشه لو هتعملي حيطه وتعمليها كلها تبقى كده الالوان بتاعتها اهي. تعالوا اوريكم الالوان. بصوا كده اهو، اهي دي بقى حاجات جديده برضو، تمام. حاجات جديده طالعه. وفي ده طالع زي الخشب كده، شكله زي الخشب. عنده كمان رولات اهي زي ما انتم شايفين كده اهو. تعالوا كمان عايزين ناخد فكره عن ورق الحائط. 15 متر طول وعرض متر و6 باذن الله. ده عاملين عليه سعر 650 جنيه، وعاملين عليه خصم باذن الله لغايه 550 جنيه. ده الرول في قد ايه؟ 15 طول وعرض متر و6، يعمل حته 5 متر و30 في 3 طول. دي ده ورق حائط، تمام. دي تشكيله جديده. في حاجات تاني ان شاء الله في المجموعه. بصوا ده اشكال تانية، دي 3D. 3D تمام. هو عامل كام ده الرول ده؟ كام؟ ان شاء الله ده 650، وعاملين عليه خصم ان شاء الله 550 بس. شوف كده 550 يعمل حته 5 في 3 اهو. تعالوا كده نشوف كمان اللي هو ال 50 في 50 ده، عامل 200 جنيه. ده الصغير، الرولات الصغيره، تمام.
في حاجات حوالي كده. ده 70 سم. ده بكام؟ ده 350 جنيه ان شاء الله. 350. كان في بقى قبل كده لما انا جيت المره اللي فاتت كان في نوع بيتدهن على تدهن عليه ده. بيتدهن؟ اه فين ده موجود؟ دلوقتي عاملين عليه سعر بس في حاجات قليله. في حاجات زي بصوا كده ده اللي هناك ده اللي عليه الاستراكس ده شايفينه ده برضو ورق حائط بس انت بتلزقيه بارز وتدهنيه بقى اللون كمان اللي انت عايزاه لو مش عايزاه ابيض تمام هيبقى النجمه بارزه فيه. ده بقى بكام قال؟ بكام ده معناه؟ نركبه بالاستراكس اللي فيه ده. اه ده ممكن يطلع ابيض تمام تمام وممكن ادهنه يعني ممكن يركب كده بالاستراكس. هو نوعه ايه؟ النوع بتاعه ده بارز. ايوه الخامه فوم. ده عامل كام بقى؟ ده 350 جنيه. 350 جنيه تمام. وده اللي هو 50 ده بكام؟ ده 50 ده ورق اطفال ده برده ان شاء الله الرول عامل 100 جنيه. ده بقى بتاع اطفال الرول عامل 100 جنيه تمام كده اهو تمام. بصوا هو هنا برده في العتبه تمام. انا كنت داخله الرواعي وده بقيت الرواعي صح كده تمام. بصوا هو العنوان اهو واللي هيتوه بقى يتصل برقم التليفون ماشي. ده برضو بيبيع الحاجات اللي هي بتاعت الاستيكر عشان انا جاي اشتري من هنا استيكر فقلت اصور لكم وتشوفوا الاسعار. هي العلامه المميزه هنا ايه؟ عماره الصعيده القديمه. يعني تسالي على عماره الصعيده القديمه هتلاقيهم هم قدامهم صح؟ مش انتوا قدامها؟ هي جنبها في الممر اللي جنبها. تمام انا هوريكم الدخله بتاعت المحل الاول. بصوا هي الدخله اهي بتاعت المحل تمام. كل بقى اللي بيسال بقى على الاستيكر اللي هو الحاجات دي موجوده اهي تمام. تعالوا بقى انتوا تعرفوا اكتر مني في الحاجات دي بس تعالوا كده نشوف بكام وناخد كده جوله. هو استيكر بس عايزين بقى نسال بقى حضرتك معانا مين؟ مصطفى. مصطفى طيب عايزين بس نعرف الاستيكر ده بيلزق على ايه وايه وايه عشان بيلزق على اي حاجه ناعمه يعني على ازاز خشب على موتيل اي حاجه ناعمه تمام. طب مثلا لو انا عندي مثلا الازاز بيجيب لي ضوء في حاجات بتحجب الضوء؟ اه في حاجه معقمه وفي مصنفر. انت ممكن تورينا زي ايه مثلا والحاجات اللي تلزق على الرخامه؟ بص كل ده تلزق على الرخامه. ده كل ده بينزق على الرخامه بكام؟ بكام في كام والمتر بكام؟ 60 سنتي. العرض 60 سنتي اه المتر ب 15 جنيه. المتر منه ب 15 جنيه تمام. ده بيتمسح كده ويتغسل كل حاجه صح كده تمام. فين بقى اللي انت قلت لي بيحجب الضوء والحاجات دي؟ ممكن يلزق على الازاز. طيب نفس الوقت قول لنا برده ايه تاني عندك؟ في عرض 45 سنتي. ده فين ده؟ اهو اللي فوق ده. العرض 45 سنتي المتر قطاعي عامل 7 جنيه. المتر قطاعي عامل 7 جنيه. اه وفي 15 متر عامل 85. يعني الرول على بعضه بكام؟ 85 جنيه في 15 متر في عرض 45 سنتي. عامل 15 جنيه؟ لا المتر قطاعي عامل 7 جنيه. اه الرول كله 15 متر. 15 متر. عامل 85 جنيه. عامل 85 جنيه تمام؟ أنا شايفة بقى عندكم كمان كل الحاجات اللي هي بتاعت الاستيكر. كل حاجة الاستيكر موجودة هنا أهو. المحل كله استيكر. اه. الدبل فيس موجود. الدبل فيس. بكام بقى؟ دوت الدبل فيس في بكرة فيها 50 متر. عاملة 60 جنيه. لا الدبل فيس أهو. اه ماشي. تمام؟ وفي بكرة فيها 100 متر عاملة 100 جنيه. طب انت عندك اللي هو الاستيكر عامل زي البابلز ده اللي هي العدسات؟ اه العدسات بره مش عامله 20 جنيه. تعالى نشوفه كده. ده بقى بكام العدسات ده اللي هو ده المتر عامل 20 جنيه. كام طوله؟ 60 سنتي. 60 سنتي. بصوا في كل الوانه وفي ده اهو تمام. طب الطويل ده بقى بتاع ايه برضو؟ ده بره الاستيكر برضو محل استيكر. وده كل ده يتغسل ويتعمل عادي واللي هو الصغير ده العرض الصغير بكام؟ ما انا عارفه المتر ب 20 دوت الدهبي ده المتر ب 20 اه السيفر والميتاليك ب 20 كل الساده بقى ب 10 كل الساده اللي هو فين؟ ابو 10 اهو الساده ده ب 10 ده 38 سم 38 سم ب 10 تمام. كل حاجه بقى بتاخدلها على حسب اللي عندك يعني ممكن اخد كمان افرشها على ترابيزه سفره عندي تمام كده اهو وابقى اشيل الاستيكر يعني عشان كده الاطوال متفاوته يعني لو الطول كده اللي هو الطول 140 ده بص يا حبيبي دوت مثلا الامتار من ديت عامله 60 جنيه الامتار من دي عامله 60 جنيه في من اكبر حاجه لحد اصغر حاجه استيكر صح كده تمام كده اهو كل حاجه بالاسعار. هوريكم تاني رقم التليفونات اهي اهي اتصلوا بقى بيهم واللي عايز يسال على حاجه اكتر مني يسال انا ما بعرفش فيه قوي بس انا عشان هشتري عشان انتوا هتسالوني اكيد جايبه منين تمام.
بصوا بقى كده، اول حاجه المحل اسمه محل اولاد ابراهيم عيسى، ده رقم التليفون 012-086-44626 باسم صبري. الرقم ده في واتس، صوروه الاول. المكان ده فين؟ حاره اليهود درب الكتاب عماره رقم 14. تمام، اهو شكله اهو عشان تعرفوه. تمام، معانا صبري. ازيك يا صبري؟ عايزين بقى نعرف كده اسعار الفوانيس عندك، بتبتدي من كام، والموديلات الجديده ايه الحديثه اللي هي 2020، وكمان عايزين نعرف اسعار الفوانيس دي وكل حاجه بقى في المحل، وتقول لنا انت كمان بنفسك رقم التليفون تاني والعنوان من بقك انت. العنوان حاره اليهود درب الكتاب، رقم التليفون 012-086-44626. تمام اهو. بالنسبه للاسعار قول لنا بقى كده الاسعار. بالنسبه للاسعار الخرز ده كده بيبدا من 20 جنيه. بص الخرز ده كده اهو كله بيبدأ ولا وريني شاورني على ابو 20 عشان يبقوا عارفين. ده كده ب 20 ماشي. ده كده 45. ده 45. 30. 50. ده بيطلع نور. 50 وبيعمل نور؟ ده 120. واللي فوق الكعبه ده 120. بيأذن. تمام؟ اهي دي التشكيله اول حاجه اللي هو عن الخرز ده. طيب بالنسبه بقى عايزين ناخد بقى التشكيله كده اللعب اللي هي 2020 الحاجات الحديثه قوي. من اول 55 لحد 120. طب عايزين نعرف برضو ابو 55 فين؟ كيتي ده. ايه فين كيتي ده؟ اهو ده كده اهو 25. ده كده 55. معلش مش شايف. 55 65 وده 65. ده كله بيمشي وبينور. وده بكام؟ ده 85 اهو. وده 95. ده زيه اهو. ده 95 وده ب 80. ده بينور. ممكن تشغل لنا كام لعبه كده؟ ودي طماطم وده بوجي اهو. بصوا كده وبيمشي بقى. تمام، ده ب 90 واللي جنبه ده ب 90. والحاجات دي بكام؟ بوجي عامل 85. وبوجي ده عامل 85 وعامل شكشك 85. والفنانيس 85. 85. بكار عامل 100. وبكار عامل 100. تمام، كل الحاجات دي تتغسل وبتشتغل. طماطم اللي فوق دي بكام؟ كبيره 150. في دي 75 و50. هي بتغني؟ بتغني وبتنور. بتغني وبتنور. بكام دي كبيره؟ 150. ب 150. والصغيره؟ ب 75. برضو بتغني وبتنور. نكمل كده. بصوا الجمل ده ب 80. الفيل ده كله بيغني اغاني رمضان وبيمشي. وده بكام؟ ده عامل كام؟ 120. وده عامل 120 وده عامل 90. وبصوا دي طماطم اهي 85 اهو. بصوا كده اهو، تعالوا كده اهو نشوف كده. ودي 130. ودي عاملة كام؟ 85. وكيتي دي ب 85. دي بكام؟ دي ب 90. دي ب 90. ودي ب 125. واللي جنبها دي ب 85 مكتوب عليها. مكتوب عليها 85. وده مكتوب عليه 100. وده 100. وده 75. وده 100. تمام؟ دي بكام؟ ودي ب 70. والميكي ده وده بكام؟ 80. وده ب 80. تمام؟ وده عامل كام؟ ده روميو وجولييت 125. وده 100. ده 90. ودي 100. ودي 85. تمام اهو. ممكن بقى عايزين نعرف اسعار دول بقى. ده ب 45. 65. 65 اللي جنبه ده 85. اللي جنبه هناك برضو 65. 65. 85. 85 اللي فيه خرز صح؟ 120 فين؟ اللي جنبه اللي فيه خرز اللي جنبه. واللي فوق 110 كله. واللي فوق 110 كله. ده وده وده. تمام، ممكن ايه ننزل برضه اوريك كده شكله. طب بالنسبه بقى للي تحت دول الديكور بكام؟ دول ب60 اهو. ده كله بينور؟ لا شمع. شمع. تمام، ودي بكام؟ دي مش دي بتقول حاجه رمضان برضو؟ بكام دي البلوره دي؟
120، دي عامله 120 تمام. هو عنده كمان لعب اطفال وحاجات من دي اهو. والميداليه دي بكام؟ يعني مش بالواحده، ده بالدسته وده برضو بالدسته. بكام الدسته؟ 120. يعني ممكن حد ياخد نص دسته؟ ده 120 وده انت قلت كام؟ 42. وده 42 الدسته. ممكن تاخدي نص دسته، يعني ممكن تاخدي من دي وتفرقيها كده هدايا تبقى شكلها حلو تمام. هوريكوا تاني رقم التليفون علشان ايه تتصلوا بيه وتقولوا له بقى احنا جايين من تبع جيجي، عشان لو ما عرفوش توصلوا للمكان. الاسعار كويسه جدا. 012-08-644-626 تمام كده اهو. التشكيله اهي، الفوانيس اهي زي ما انتوا شايفين كده.